غير النافذ كعلمونا الرجوله كعلمونا المخلوق فاجبار الكرام هذه الوقفه هذه هي تبرك من الله سبحانه وتعالى من النفاق العالمي ومن التصبيع المغربي مع الكوارث الصهيونيه فالغرضه كون تكون هنا سبعه التصبيع وما غنحطوش الظلم على الاعلام مع اسرائيل قتلت المسلمين فرنسا امريكا ماقدرش تدخل تسوية ديالها غزة واش قادرة تحمي الشعوب ديالها من الظلم والطغيان ديال إسرائيل وأمريكا واش هاد الناس اللي جوج د المليار بالسلاحية عندهم والفلوس اللي عندهم هاد التبكية اللي عندهم ماقدرش يدخل كل واحد دائما بلا موافقة إسرائيل واش غيقدروا يحميو الشعوب ديالهم واش غيقدروا يحميو الشعوب ديالهم ماقدروش علاش لحقاش كنمشيو في الطريق كمان إسرائيل كتسدهم في الطريق كمان كنديروا داكشي اللي كيقول إسرائيل أمريكان أما الشعوب العربية لا كنحبس الأنظمة والسيسي الأنظمة والسيسي الأنظمة والسيسي وباعوا الأقصى بالكرسي عندنا العربية الإسلامية اللي متواطعة مع إسرائيل 100% هذا عدوى يا إخوان في غزة راه ماشي سهل عندنا شي ناس ب 20 فينا كيهدروا في المسح الطبيعة كيبيع 20 في الشعوب ديالهم كما كيبيع 20 في غزة بفضلك معايا رجول علينا زيد مطلع وجبار علينا بفضلك مولا نجود علينا زيد مطلع وجبار علينا بفضلك مولا نجود علينا زيد مطلع وجبار علينا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركه الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤاً أحد أن تنصر إخواننا المجاهدين في غزة اللهم يا رب قوهم اللهم كن لهم معيناً ونصيراً وظهيراً اللهم يا رب ارحم شهداءهم واربط على قلوب أحيائهم اللهم دمر أعداءنا الصهاينة اللهم يا رب خرب بنيانهم اللهم شتت شملهم اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية اللهم يا رب أشعل الفتن بينهم اللهم اجعلهم يا رب غنائم لإخواننا المجاهدين اللهم يا رب بارك في هذا الحضور اللهم تقبل منهم يا أرحم الراحمين اللهم اجعل يا رب وقفتنا هذه إغاظة للكافرين اللهم اجعلها موقفا لله يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وركاتي الملك يا ربي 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 ي